بسم الله الرحمن الرحيم. السادة والسيدات الأفاضل متابعي قناتي كل جديد حول العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة عن تجربة أحد الأشخاص مع أحد مصلحي القلوب. يقول هذا الشخص: جذب انتباهي إعلان معلق على أحد المحلات، مكتوب بالإعلان تصليح وعلاج القلوب. دخلت المحل فوجدت رجلا كبيرا في السن قابلني مبتسما حين شاهدني أقرأ ما هو مكتوب عدة مرات. قال لي الرجل العجوز مبتسما: نعم، أنا أصلح القلوب وأعالجها. ثم أمسك بيدي وقال: تعال اقترب. ووضع أذنه اليمنى على موضع قلبي وأنصت، ثم قال: دقات قلبك فيها تسارع قليل، يا ولدي لا تجزع. دواؤك بسيط، القلوب عندنا نعالجها والقلوب تعالج حسب نوعها، فهي أنواع. قلت له: اشرح لي. قال: من خبرتي التي ورثتها عن أبي وعن جدي، في الدنيا قلب مشروح، وقلب مجروح، وقلب مذبوح، قلب رحيق، وقلب سحيق، وقلب حريق، وقلب غريق، قلب منقوع، وقلب مفجوع، قلب سليم، وقلب عليل، وقلب سقيم، قلب فياض، وقلب جياش، وقلب مغرور، وقلب مسرور. والبحث يطول، فسبحان مقلب القلوب. قلت له: جئتك بحيرة واحدة فجعلتها 1000 حيرة. فضحك الرجل العجوز وتبسم كتبسم العارف الحاذق. قال لي: يا ولدي لا تجزع، عندي لك ولكل من يأتيني وصفة واحدة، كل من جربها تعافى بإذن الله. فأتي بقلم وورقة واكتب عني: يا ولدي رزقك مقسوم فلا تتعب، وقدرك محتوم فلا تجزع، وصديقك عاجز فلا تأمل، وعدوك ضعيف فلا تخشى. طهر قلبك من 3: الكره والحقد والرياء، وزينه ب3: الصدق والإخلاص والورع. واجعل في قلبك 3: التسليم للمولى، وحب سيد الورى، ودوام شكر الخالق في السراء والبلوى. واترك الخلق للخالق، وانشغل بإصلاح حالك، ودع أحوالهم. وليكن لك 3: لسانا ذاكرا، وجسدا صابرا، وعقلا متبصرا. واهرب من 3: الحديث عن الناس، وهوى الناس، والجلوس مع من لا خير فيه من الناس، فالاستئناس بالحديث عن الناس من علامة الإفلاس. تناول دواؤك، ومن الله شفاؤك. يقول هذا الشخص: والله شعرت أنني قد ولدت من جديد. قبلته وانصرفت راجعا إلى بيتي، وبين عيني وصيته، وعلي أن أعمل بها، ولعل بها راحتي وانتظام دقات قلبي. كانت هذه تجربة من أجمل ما قرأت، فأردت أن أنقلها لحضراتكم لعلها تفيد الناس بأي معلومة. أرجو أن تكون أفادتكم بمعلومة ولو بسيطة. اللهم اصلح قلوبنا جميعا إن شاء الله. أتمنى للجميع راحة البال وهدوء الحال وسعادة في القلوب، لا حزن بعدها أبدا بإذن الله. أترككم جميعا في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي في فيديو قادم بإذن الله. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.